ماشي اي واحد غيفهمك، تيقني. ماشي اي واحد غيحس بيك، صدقني. مهما كان هاد الانسان قريب، خاصة الا ما مرش بنفس داك الاحساس اللي كتمر به دابا، ما جربش داك التجربة المؤلمة اللي دازت عليك. مزيان الانسان يفرق، ولكن خاصو يعرف مع من ولمن يتشكى. وما تنساش كاينه واحد الباب ديما محلولة ليك 5 المرات في النهار، عمرها ما تسدات في وجهك. غير كنساوها، كنمشيو عند الانسان اللي هو اصلا ضعيف، كنساو القوي الاقوى الله سبحانه وتعالى. ديما واجد يسمعنا ويجبرنا ويعوضنا. السلام عليكم.